سبب شوية زبالة البلطجي قتل أبوهم، البلطجي موت أبوهم، عيالي اتيتموا بسبب البلطجي، بسبب زبالة، بسبب إن هو بلطجي، كان بيرازف جوزي، كان بيرازف جوزي لنا سنتين فاتحين سوبر ماركت، سنتين ونص 3 سنين، بيرازف جوزي وبيعمل معاه مشاكل، بيرازف جوزي البلطجي يتم عيالي بسبب الزبالة المعفن اللي بيرميها قدام القاعة. يا عيالي عمالين يسألوا على أبوهم كل شوية، وعايزين يكلموك يا والد في التليفون مش لاقيين، عايزين يكلموك يا والد في التليفون مش لاقيينك، يدوروا عليك في الشقة ويدوروا عليك في الأوضة، ويقولوا بابا نايم جوه، ويقولوا بابا نايم جوه وما يلاقوكش، وما يلاقوكش يا وليد. يا وليد عيالك اتيتموا بسببك يا وليد، عيالك اتيتموا بسبب البلطجي يا وليد، عيالك اتيتموا بسبب البلطجي يا وليد. عيالي شافوا هو سايح في دمه، هو سايح في دمه، خدوهم في حضنه وقال لهم ما تخافوش، عندي واحدة 5 سنين والتانية 2 ونص، ببص لقيت الخناقة مع جوزي، 3 4 ماسكين وعمالين يطعنوا في يطعنوا في بالمطوة، واللي ماسك سنجة، واللي ماسك جنزير، واللي ماسك حديدة ويضرب، الشارع كله مليان، الشارع كله مليان ناس، مفيش حد قادر يقف، مفيش حد قادر يوقفهم، خايفين منهم المأذون البلطجي يشتم ويبهدل فيه، فاتحين قاعة تمام، كل ما يعملوا فرح تحت يبهدلوا قدام القاعة بقى كل حاجة، الناس كلها أصلا بتخاف منه متقدرش تكلمه، الناس كلها في الشارع تخاف منه، أنا جوزي هو بيتقتل وبيتضرب بالمطوة مفيش حد قدر يحوش عنه، ده حتى العيال اللي راحت تحوش عنه اتضربت، انت كنت موجود عشان عيالك يا وليد، عيالك مش عارفين يعيشوا من بعدك، ولا انا عارفه اعيش من بعدك يا وليد، ماليش حد غيرك يا وليد، حقك مش هيروح عدر يا وليد، حقك مش هيروح عدر يا وليد، بناشد الرئيس السيسي، بناشد الرئيس السيسي والنائب العام يجيب لي حق جوزي، انا عايزه اشوف العداله دي، انا عايزه اشوف العداله دي، العداله اللي بتتكلمي عنها انا عايزه اشوفها، انا عايزه حق جوزي يرجع يا سياده الرئيس، يا سياده الرئيس حق وليد في رقبتك، حق وليد في رقبتك، انا عايزه اشوف العدل، انا عايزه اشوف العدل، العدل اللي بتتكلموا عليه انا عايزه اشوفه في حق جوزي، انا قلبي وجعني على جوزي اتاخد غدر من الكلاب، بيدوروا عليه ويقولوا عايزين اكلمه في التليفون مش عارفه اقول لهم ايه، ده لو ما كلموهوش في التليفون يوم واحد يفضلوا يعيطوا ويخربوا لي الدنيا، يا بابا تعالى احنا عايزين نقعد معاك شويه، يا بابا مش عايزين ننام مستنيينك، يا بابا مش هناكل مستنيينك، نزل من البيت على طول راح شغله يتقتل، رجع بعد وفاة جوزي من المستشفى بنتي تقول لي بابا كويس يا ماما، جيت من غيرك يا وليد مش عارفه اقول ايه لبنتك يا وليد، يتيم من الاب والام كان سندنا، كان سندي انا وعيالي واخواته اللي مالوش غيرهم، كان رايح يتجوز اخوه بعد شهر يجهز في حاجته ويقول له ما تتعبش انت وانا هعمل لك كل حاجه، هعمل لك احسن حاجه، وليد عمره ما شايل حد فينا هم، عمره ما حسسنا باي حاجه، كان سند لينا كلنا، وليد عمره ما حد احتاجه في حاجه وما وقفش جنبه، والناس كلها كانت بتحبه، دمه ما يروحش قدر، انا اللي هفضل عايش في قلبي طول العمر يا والد مش هنساك، هتفضل معايا، انت مشيت صح بس انا عارفه انك معايا مش هتسيبني، انا عارفه انك معايا مش هتسيبني.